السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، الزملاء الأفاضل، أهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. بتوفيق من الله تعالى تمكنا نقربكم من هذا العقار اللي هو عبارة عن immeuble R+2، تيتواجد في الازدهار مراكش، تيتكون من 3 ديال الشقق متتابعين. والشقة اللي تنعرض لكم اليوم تتواجد في الطابق الثاني، الشقة اللي متوفرة مازال في الطابق الثاني، وشقة في الطابق السفلي. الشقة اللي في الطابق الأول تم البيع ديالها. تتكون هاد الشقة متتبعين من 3 ديال الغرف وصالون ومطبخ وجوج ديال الحمامات séjour، جوج ديال les balcons وسطح خاص. المساحة ما يقارب 100 متر مربع، الثمن 940 ألف درهم متتبعينا، قابلة للنقاش بعض الشيء. التشطيب كما تشاهدوا متتبعينا جاري آخر اللمسات بالنسبة لل sanitaire وبالنسبة la cuisine، يعني باقية la plaque وباقي ال four باقية la hotte مركبوش كذلك. والصالون حتى هو باقي بعض les retouches يعني ديال العود، يعني العود حتى هو باقي ما ركبش. ومرحبا بالجميع اللي بغى يدير la visite، ما عليه يتواصل معنا في الخاص. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.